السلام عليكم، تبارك الله عليكم وعواشر مباركة ورمضان مبارك سعيد. الله يسمحنا من حقكم النساء، وما كنعرفوا القيمة ديالكم حتى سيدنا رمضان، حتى هذا الشهر المعظم. كتبانوا مقدات، كتبانوا حادقات. هودنا الشارع على غفلة باش نسقسي واحد السؤال محرج واحد شويه: واش نتوما الرجال كتعاونوا هاد المراة في شهر رمضان وكتكونوا مساهمين في مائدة الافطار على غفله؟ يلا نشوفوا جميع. Cinco ما عندناش هادشي هذا. هاد اليوم عندنا واحد السؤال: واش الراجل كيساهم في المائدة الافطار؟ انت واش كتعاون في الدار؟ مجوج بعدا ولا باقي؟ ضروري، كنت مزوج وما بقيتش مزوج. ملي كنتي مجوج كنت كتعاون المراة وعليها سالي. هذاك هو السنة باش ما طولتيش، خصك تعاون الخير. كنعاون الوالده. هي كتعاون الوالده، باش كتعاون؟ كلشي. كتاكل كلشي يا اخي. كناكل وكنعاون. شنو زعما المساهمة ديالك في مائدة الافطار؟ شنو كيفاش كتكون؟ كنتسخر. وصافي صافي، ما كتخصش القشور، ملي كتجبر القشور عيد هكا كان عند الوالد. والله الا كنخص. خاف عليك بالله اجلك قيد له بالا الخاوه. هو الصراحة كيساهم، لان كيساهم ماديا normal، وباش يساهم بيدو كتكون على حسب الخدمة ديالو. الا كان عنده شي خدمة مثلا كيضرب تماره كيجي مع الطار، يعني normalement كيجي كيصلي كيرتاح، ولكن الا كان عنده خدمة مرخوفه يعني كيجي بكري كيعاون سوا مراته سوا يماه. انا بالنسبة لي ما ساكنش مع الوالدين، فهمتي؟ يعني كنعتمد على راسي. واش مجوج؟ لا، ما مجوجش. مازال. ولكن ملي كنكون مع الوالدة راه كنعاون، ولكن اغلبية داكشي كيكون خفيف. فين كتكون هاد المعاونه؟ كيفاش كتكون؟ اغلبية كتكون هي في الساعة ديال ملي كيقرب الفطور، كتمكن هيدا كتجيب شي حاجة كتاكل normalement. تبارك الله، انت اللي كتجيب المغرب جي كتعاوننا. المهم شويه. السلام عليكم، تبارك الله عليكم، انتم مزيانين بخير؟ برنامج على غفله، جينا عندكم على غفلة نسقسيكم واحد السؤال. اهلا، لاباس عليك؟ لاباس خالتو؟ لاباس عمو؟ لاباس عليك؟ هانيه؟ صايم؟ اه. ايوا، كاين واحد كيصوم بالليل. لا، كنا صايمين. كنا سامور لسانك طب الحلوة خرج الخاوه. كيف لاباس؟ بخير؟ العواشر المباركه. السؤال اللي عندنا. طبعا كيعاون. كان الوالد ديالي الله يرحمه كان كيعاوننا في الطابله، كيوجد طويجنات، كيوجد مسائل الفطور. يا سلام، حتى شي نقول لك انا عارف طويجنات ديال طنجاوه لحقهم وطريقهم. ملي توفى كاين واحد الاخ ديالي. حتى هو كيعاون. حتى هو كيعاون، كيوجد، كيسالي، عاود كيجمع الطابله معانا وداك الشيء حتى كان. اذا مسالة وراثيه. هذاك الشيء وراثي، يا سلام. وعلى الله يكونوا الرجال كامل، سمعتوا الرجال هو ما فيكم نفس، اسمع كيعاون كيخصها تقشع. والله الا كيخسلو. قسما بالله كيخسلو. سمعتي؟ نشوفوا الحاجة شنو تقول لنا. ولا بخير؟ صحة لاباس؟ مبروك. هانيه؟ يلا طول في العمر. نفس السؤال هو واش الراجل كيعاون في المائدة ديال الافطار؟ اذا كان كيعاونني مسكين وجدت كل شيء دخل عليه الرحمة والمغفرة في هذه العواتر. الله يرحمه مسكين، الله يرحمه مسكين. دابا كل عنده ولده كيعاونني. ربي يخليه لك. كيكمل معايا ويقرب معايا ويخدم معايا ويطيب ويعاونني يعمل. وكياكل. كياكل وكيشرب وكيعمل كل شيء. كاين شي ولاد كيعاونوا الوالدين ديالهم في الماكله. والله ديالنا الناس كيعاونوا في كل شيء، ديالنا كيعاونوا في كل شيء. يعني حتى في القشوع كان كيخسر القشوع ويدخل كوزينه. يعاونوا يعمل كل شيء، الله فاصل رضا وزعل رضا والله الا. ربي يخليك الولاد وعواشر مباركة. عندك هاك وليداتك وهاك الضوء عينك ان شاء الله. بارك الله عليك. مبروك علينا وعلى جميع المسلمين. شافت العجب صحابك la glace هذا ولا pistache؟ لاباس؟ شو غتلعس غتلعس. اجي شنو دار لك في المنتخب الوطني المغربي في كاس افريقيا؟ شنو غادي يعمل؟ ها؟ غادي يفوز ياك؟ سمعتم؟ شكرا على التدخل ديالك ليلى خطيك. قل العصير العصير. هي غصة الحس العصير. طبعا انا كنخرج من الشغل في 4، كنعمل واحد الساعة ديال النعاس وموراها كندخل للكوزينه. انت كتشارجا. حتى كنتشارجا، كنزول ديك العياء وكندخل للكوزينه، هي كتعمل النص وانا كنعمل النص. النص بمعنى شنو؟ هي كتطيب وانت كتاكل؟ لا لا، حنا قاسمين المسائل في السعاده، مسائل ماشي مخاير. خليكم ديما سعادة. جميله، هي كتعمل النص وانا كنعمل النص، والسبت والحد هي ما كتعمل والو، انا كنعمل كلشي. خاص عليك بالله. اي والله. هي كتمشي الخدمة ديك الساعة ديالها. هي السبت والحد كتريح وانا كنقوم بداك الشيء. ما عندي ما ونعم الرجال ونعم الرجال، تبارك الله عليك. وحتى هي غادي نقولوا واش هادشي اللي كيقول بصح ولا لا، غير على الكاميرا، طفي لي الكاميرا. لا صح، لا صح صح. يعني السبت والحد كترتاح. السبت والحد هي كنرتاح. حتى الزربيه كيصبنا. كل شيء، العواشر كاملة عليه. منير. شكون منير؟ منصوري. سي منصوري، لاباس؟ بخير، هاني متشرفين حبيبي. خي الدوزي، كيشبه الدوزي هادشي اللي عطا الله. الدوزي كيشبه. الدوزي اللي كيشبه له. سمعتي الدوزي؟ انت اللي كتشبه له. حافظ شغل الدوزي؟ لا والو. حاول حاول ارفع. القران اخاو. واخا ما جاوب. انا ما صلاحش. لا لا، يلا قل لي. السؤال هو واش كتعاون المراة في الكوزينة؟ لا والو. في رمضان، surtout في رمضان، سواء الوالدة ديالك. واش مجوج ولا لا؟ يما نعاونها هي. واش مجوج بعدا؟ لا والو. باقي ماشي مجوج. وان شاء الله لا ولا جوجتي تعاون المراة ولا والو؟ لا لا، اذا كانت شي مرا، اما اذا كانت شي مرا راه زين عارف شي. ولا والله رزقك طبعا الحال. حنا كنتمناو دائما، حنا كنتمناو دائما ان الواحد يجبر المراة اللي غتناسبه، ولكن الا جبرت المراة اللي تناسبك ان شاء الله، واش تقدر تعاونها في نموت معاها، لا نموت عليها كاع. برافو معلم، سمعت حب في رمضان. الوالدة كتعاونها؟ ضروري. باش كتعاونها؟ باش ما بغات. بالمضيغ. باش كلشي. دير على الشيطان. باش ما بغات، باش قول لي شوف. ما قلت لي والو دابا، قول لي نعاونها ونهز بالخدمة باش يعني تقدر تغسل لها تنقشع. ايوا، وخصنا رجله كاع. برافو، الله يرضى عليك يا ولدي، هكذا كيكونوا المرضيين. سمعت نور الدين المسخوط؟ هكذا كيكونوا المرضيين. والله الا نور الدين، تا نور الدين والله الا مرضي مومتو، تا هو مسكين هز مومتو فوق راسو. اليوم كنصادفوا اشهر نادل ومسؤول في قهوة حنافطه، السي الحسين. تحياتي سي جمال، لكم الشكر جزيل بعدا على التغطية ديالكم لهذه المنطقة الدائمة اللي انتم دائما كتزورونا وكتزورونا الفضاء الجميل اللي هو كيتواجدوا فيه هاد الناس دائما. اليوم تبارك الله كيعرف واحد الاكتظاظ ديال الناس دائما في ساعة الافطار، قبل الافطار وما بعد الافطار. واحد بلاصة ترفيهية كما كتشوفوا، البلاصة اللي هي كيلعبوا فيها الناس ال partie دائما، وفيها الالعاب اللي هما كيديروا الناس كي ساعة الفراغ ديالهم كيستمتعوا بالوقت ديالهم. مرحبا سي جمال، انا معك. كيف ترى الناس هنا؟ دائما هذا تمر المغرب. لا، كاين في الافطار هنايا الحمد لله، كتقع في الدنيا هنايا موضع متبرد، موضع فضاء جميل معروف بالناس كيجيو قبل الافطار وبعد الافطار. والفطور واش انتم اللي كتوجدوه ولا كيجيو الفطور ديالهم؟ الناس كيجيو في الدوم، حنا ما كنعطيهم ما تبقي، حنا كنكملوا المائدة ديالهم. نعم، حنا كتعاونوهم. حنا كنكملوا مائدة افطار، نعم. احسن فطور في قهوة حنافطه. مرحبا بكم عندنا، لكم دائما ومعكم حسين دائما اشهر نادي وباب الافتخار. مرحبا. واخا، السؤال واش كتعاون المدام في هذا الشهر المبارك في رمضان؟ واش كتعاون المراة ديالك؟ بالفعل، اللي كانت مريطه علاش ما نعاونوهاش؟ انا في هذه الساعة ما كنعاونش في هذا الشهر المبارك. لا، خليني مريطه، انا كنهضر هنا ان يعني في الساعة ديال اللي كتكون كتنزل في المائدة الافطار وكتكون كتوجد، واش كتعاونها؟ انا كنعاون مرة مرة، بان عندي مراة ما كتبغيش نعاونها، هي ما كتبغيش، كتقول لي المراة عندي ما كتبغيش، كتقول لك انت جلس انا كنعدل لك المائده، وانا كنوقف مرة مرة كنعاون، بان كاع النساء ما كيحملوش الترجه ديالهم يدخلوا الكوزينة. سمعتي المراة ديالي؟ سمعتي كتقول دابا ساعة نمشي للكوزينه ورجع نشد. شوف شو الرجال. كاين بعض النساء اللي هما كاين بعض النساء، انا كنعطي تحية وكنعطي الامهات والاخواتنا اللي هما دائما كيسهروا على الخدمة رمضان، اللي هما كيوجدوا فطور، كيضربوا تماره معنا قبل الافطار ومن بعد الافطار في قشور في الكوزينه. الله يعاون، الله يعاونهم، وكنعاودين لهم التحية من هذا المنبر. الله يسمح لنا منهم. الله يسمح لنا من الوالدين ديالنا والزوجات ديالنا والاخوات ديالنا اللي هما كيتكلفوا بينا. ولكن انا قلت لكم انا مرة مرة كنعاون، مرة كتجري عليا مرة من الكوزينة. شوف، بالنسبه للرجل الشرقي قليل في كيعاون الزوجة ديالو في على زعما؟ داكشي ماشي بالتقاليد ديالنا. التقاليد ديالنا المراة مسكينه ضربت تماره والراجل يتفرج ياكل. وعاوتاني كيقولوا لك ضربت تماره على برا، فهمت؟ اذا داكشي كيقسموا، ولكن في رمضان كتكون التماره زايدة عليها، خصو عليها كنسقسيو. ولكن يعني من عندي انا كنعاون الوالدة في الشغل ديال الدار. وإذا محزين بعدين هادشي لذيذ، وإلا جوجتي ان شاء الله، والله يكمل عليك بالخير. سمعتوا؟ راه ما يعاونكم شي النساء. لا لا، نعاونهم، لا لا. واش غتعاونوهم؟ من المنبر هذا كنقول باللي المراة اللي نجوج بها ان شاء الله غنعاونها في كل شيء، في الشغل ديال الدار وفي الشغل ديال الكوزينه. صابون زربيه. الزربيه ما نعرف. هي الصراحة خصنا كاملين بينا نتعاونوا، ولكن بحال اللي قال ربيع، حنا ولفنا هاد القضية هادي، الراجل كيخدم برا والمراة، يعني حنا غالبا دابا مثلا حنا تربينا على اساس المراة ما كتخدمش، يعني المراة كتبقى في الدار، بحال اللي كنقولوا ان المراة هي اللي كتخدم في الدار والراجل كيخدم في الزنقة. يعني هذاك الشغل ديالها. ايوا، يعني في هذا الوقت هذا رجعت حتى المراة حاليا. كتعاون الراجل في الخدمه، يعني المراه كتخدم برا ومن داخل، في هذه الحاله هذه خصو حتى الراجل يعاون المراه. لا، حنا علاش طرحنا هذا السؤال هذا؟ حيت في رمضان كتقوى شويه ديال القشوع، كيقوى بيع الطباصر وهذا. هنا فين خص الراجل واش يقدر يعاون المراه؟ انت مثلا قبل ما يعني ملي كنتي صغير، ملي فتحتي عينك وجبرتي الوالد ديالك يعاون الوالده؟ انا الوالد ديالي الصراحه كيعاونا، و surtout في مثلا نهضر لك على وجبه الافطار، من غير رمضان، مثلا الفطور ديال الصباح الوالده بعداك ما كنعقلش عليها كتنوض كتعمل لنا فطور ايام المدرسه، الوالد هو اللي كيفطر لنا. ايام عاديه. ايام العاديه هي يعني كتوجد الغداء وداك الشيء، يعني الوالد كيعاوننا من ناحيه ديال الصباح وكينوض كيتسخن. في رمضان الصراحه كيجي من الخدمه مهلوك عيان كيريح، الوالده هي اللي كتقوم بالواجب. اول حاجه الراجل ما فيهاش شي عيب يعاون المراه ديالو في كوزينه. انت كتكون مريضه؟ لا، ماشي تكون مريضه. هذا شو كنت نعرف. لا، ماشي تكون مريضه. بالنسبه للراجل خصو يعاون المدام ديالو، علاش؟ حيت كما كنعرفوا في رمضان كيكسروا قشوع، كاين مسائل بزاف. باصل. طباسل. هذا الصفوف، هذا المالح، هذا الحلو. يعني المراه مسكينه ما تقدرش تنوض توجد المائده ديال الافطار، تنوض توجد السحور، بزاف عليها، ما فيهاش شي عيب. مثلا الا كنت كزوج نعاون المراه ديالي. واش خاطب ولا مازال؟ يلا غادي نخطب ان شاء الله. سمعتي؟ ها هو شوف دابا هذا الشيء موثق باش شي نهار يتقلب هيدا ولا هيدا. زرفتي راسك يا ولدي. عرفتيني يا جماعه. كيعاون شويه شويه. يعني انت ملي فتحتي عينك جبرتي باك كيعاون ماماك؟ كيديها فلوس وصافي مسكينه. يعني كيعاون ماديا؟ لا، انا كنهضر ماديا ومعنويا. بمعنى معنويا؟ يعني كيحس بها. انا قياله واقفه كتعطيها واحد الاهميه، واخا ما يعاونهاش يوقف معاها ولكن كتعطيها واحد الاهميه. هذاك هو الراجل. الراجل صراحه ماشي هو في الكوزينه. يعني ماشي بلاصتو في كوزينه؟ والو، المراه اللي بلاصتها في الكوزينه، اذا كان الراجل في الكوزينه مراسو تكون في الزنقه. لا، ولكن ما فيها بس الراجل يعاون مراته في كوزينه. يعاوننا معنويا، يوقف معاه، يعاوننا بالهديه سعيده، ماشي يخلق شو يشوف. حتى الهديرات كيعاونوا. اه، معنويا اكثر من ماديا. رجع رجع الكاميرا يدك. سمعتوا؟ هذه بارك عليه غير هديرات وخليه يضرب تماره. يعني تينا راجلك الا ما عاونكش ماشي مشكل؟ اصلا ما خلاش يعاونني. خاص عليك المقده المقده ماشي. جا معايا الساقيه الصاحبي راه بحالنا عندها. معذوره ابا. عمو وقف هيدا مع وطن، لاباس عليك؟ لاباس. بخير؟ بخير. شنو اسمك؟ سناء. ها؟ سناء. سناء. اه. كتسمى سناء؟ اه. تحسنتي؟ شنو هذوك؟ أربعة. ما عندي مسك، فتح لسانك؟ هاي بدات الغريبية فاطرة بنتي. دابا انتينا راجلك واش كيعاونك في الكوزينة ولا لا؟ لا. علاش مسكينة؟ ولا راجلك والو كيخرج يخدم وصافي؟ انا ما عنديش راجل. هذا الشيء اللي خصني نعرف انا. ودابا انا عندي با. وباك كيعاون ماماك في الكوزينة؟ اه. وصراحه عمرنا ما خلينا الراجل يعاوننا، كيعاون في الزنقه. يعني هو كيبغي يعاون ما كتخليش؟ ما يعاونيش، ما نخليهش يعاونني. هو غير جبد يماهم صحاحين وصافي. في هو يعاون في الزنقه، انا شنو غنجيب؟ جيب حاجه فلانيه، جيب حاجه فلانيه، جيب حاجه فلانيه، صافي. يخليه لك. هو في الزنقه وانا في الدار. يعني ماشي شي نهار اذا حصلتي كتفرقشوا بزاف ولا عندك وقيلا عندك تبارك الله بنوتات كيعاونوا؟ نعم، نمشيو مسافرين كنجاوب. طيب من الرجل خلي بابا تما. خمسه د المقالي وكيسان كاملين في بلاكار. وكتجي وكتزغرس وكتخدمهم. دنيا هذاك شغلي. اييه. الواجب ديالي. ما عندي ما نسالك. عامل الواجب ديالو على برا. ما عندي ما نسالك لاله، شكرا بزاف. اذا كيف ما شفتوا على ان تضاربت الاراء، شي كيقول يعاون، شي كيقول ما يعاونش، شي كيقول المراه ما كتخليش يعاون. اذا نعم. انا كنت انا خدامه يمكن تعاونوا انا وياه، ولكن انا جالسه في الدار وهو خدام يجي يعاونني في الدار ما يمكنش. سمعتم؟ اذا هنا تكون نهايه هذه الحلقه هذه على غفله. الرجال عاونوا النساء ديالكم، ما فيها باس، و surtout في هذا الشهر المعظم على غفله.